الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الهجرة مخاطبا أرض مكة: والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. فيا أيها الإخوة، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إلى عبادة الله وحده، فآمن بهذه الدعوة القليلون وأنكرها الكثيرون، ولم يكتفوا برفض الدعوة وإنكارها، بل بدأوا يؤذون رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، حتى إذا بلغ السيل الزبا فأمرهم الله بالهجرة التي كانت أشق من كل شيء. ولكن انظروا إلى فدائية الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، أنهم لم يترددوا في الامتثال لهذا الأمر أدنى تردد، بل استعدوا على الفور للتضحية في سبيل الله عز وجل، فتركوا أفلاد أكبادهم وقرينات حياتهم، وتركوا عبيدهم وعشائرهم وأسرهم، وتركوا دورهم وبيوتهم، وغادروا جميع ملذات حياتهم، وأعرضوا عن كل أهوائهم وأشواقهم، واحتملوا في سبيل الله عز وجل ما لا تحتمله الجبال، ولبوا على دعوة النبي صلى الله عليه وسلم راضين وراغبين، طائعين وناشطين، ففارقوا الوطن الذي نشأوا في أرضه وسمائه، وترعرعوا في جوه وفزائه، ونموا في ترابه وغباره، وتمتعوا بربيعه ونسيمه، ففارقوا الوطن الذي كان وطنا لآبائهم وجدودهم، والذي كان مثابة للناس وأمنا، ولم يكن لهم أمن هناك، كان لهم خوف على إيمانهم، خوف على عقيدتهم، خوف على إسلامهم، خوف على أنفسهم، فهاجروا إلى بلدة لا يعرفونها، ولا يوافقهم هواؤها، ولا يلائمهم فزاؤها، ولا ينطبق عليهم ماؤها، ولا يصلح فيها بالهم، ولا يرتاح قلوبهم، ولا يهنو عيشهم، ولا يطيب مقالهم، ولا يحلو طعامهم، ولا يلذ شرابهم، مع ما كانت من الذكريات الماضية والأحزان المتوالية والمشقات المتتابعة. وكم كانوا يتذكرون أيام مكة ولياليها، محافلها ومجالسها، مصائقها وطرقها، دورها وبيوتها، تلالها ورمالها. وكم كانوا يفيضون الدموع على الفراق من أمكنتها المقدسة وموازعها المباركة. تذكروا بلال بن رباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أصيب بالحمى في المدينة، وتذكر مكة ومياهها، فقال بكل لهفة وأسف: ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة، ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وحولي إذخر وجليل، وهل أردا يوما مياه مجنة، وهل أردا يوما مياه مجنة، وهل يبدوا إلى شامة وطفيل. وما أشد الفراق من الوطن، وما أشد الهجرة إلى بلد غريب لا يمكن أن يقدره تقديرا صحيحا إلا من أصيب بهذه المصيبة الكبرى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الهجرة مخاطبا أرض مكة: والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. فيا أيها الإخوة، إنهم احتملوا كل شيء وفارقوا أوطانهم، ولكنهم ما فارقوها لغرض من أغراضها، ولا لمتاع من أمتعتها، ولا لمال من أموالها، ولا لنيل العظمة والفخفخة، ولا للحصول على الثروة والسلطة، ولا للتجارة والزراعة، ولا للنزهة والسياحة، ولكنهم فارقوها للاحتفاظ بدينهم وصيانة إيمانهم وحفظ عقيدتهم وإعلاء كلمة الله ونشر هداية الله وإعادة
إعادة المجد والكرامة المفقودة إلى الإنسانية المنكوبة، فلذلك هاجروا إلى المدينة التي كانت بعيدة من الأمجاد والمكارم والمفاخر، والتي كانت ضئيلة لا يعرف اسمها في التاريخ الشريف. فيا أيها الإخوة، ليس وطن المؤمن بلدا يسود فيه الظلم والعدوان والبغي والفساد والضرب والحرب والفتك والهدم والسلب والنهب وتعم الفحشاء والبغضاء، ولكن وطن المؤمن كل بلد يكون فيه جو صالح، جو هادٍ، جو ديني، جو إسلامي، جو يتنفس فيه المؤمن تنفس الحرية وتنفس الإيمان واليقين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.